السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم تيراميسو en forme de cake او تشيز كيك، سهلة التحضير وتجي بنينة، صدقوني تجي بنينة بزاف بزاف بزاف. Forme gâteau، n'importe gâteau. انا درت بيفا هايل، هذا بيفا شغل بيمو بنين حلو بنين. درت له زبدة، تقدري تقولي نص كاس تاع زبدة قسما نبسسها وحطيتها كيما راكي تشوفي، حطيتها في dans un cerceau وعبصتها كامل. عبزيها مليح باش تشد لتحتها، عبصتها كامل كيما راكي تشوفي، عبزيها عبزيها. وعلى بالك هاد le gâteau بنين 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 بنين، الكبار الصغار. هي c'est un tiramisu en forme de cake بنين. شوفي، ديري نص ريتلا حليب ومن بعد ديري 3 مغارف نشا او نشا الذرة او مايزينا، ديري ومن بعد ديري السكر على حسب الرغبه. ديري قبل كاكاو، ديري 3 مغارف كاكاو، وكاكاو هذاك المر يجي بنين تانيك. وديري انا درت 4 مغارف parce que نحبها حلوه، وكاين اللي ما يحبهاش بزاف حلوة يدير 3 مغارف سكر، voilà. ومن بعد ديري تانيك تخلطيها تخلطيها باش voilà، تخلطيها bien، تخلطيها، ديريها فوق النار. بعد ما هايك عقدت شويه، ديري لها 100 غرام تاع chocolat، chocolat au lait ولا chocolat noir مع 100 غرام تاع زبده، وقعدي خلطيها. عاودي رجعيها وديري لها نسكافيه، ديري لها تقدري تقولي نص كاس تاع نسكافيه. العشاق القهوه، كي نقول لكم تجي بنينه بزاف، العشاق القهوه، شوكولا مع القهوة ما نحكي لكمش. وقعدي تخلطي كيما راكي تشوفي، تخلطي وهي حتى تعقد. زيدي عاودي رجعيها فوق النار حتى تعقد. كي تعقد فرغيها dans un récipient هكذايا كيما راكي تشوفي، غطيها من بعد papier film ولا غلقيها كيما انا غلقتها. حطيها في congélateur pendant 10 minutes حتى تبرد. كي تبرد خرجيها ومن بعد ديري لها 3 مغارف la chantilly، مقدار نص كاس la chantilly كيما راكي تشوفي هكا، وضربيها، voilà. من بعد خبطيها، ديري لها بال batteur 3 مغارف la chantilly مقدار نص كاس. راني نعطيكم ب les détails باش تغيسيو فيها. وطلعوها بال batteur كيما راكي تشوفي حتى تحركيها باش ما تطرطش، حتى تحركيها ومن بعد تبداي تضربي فيها كيما هكا حتى تطلع la chantilly مع هذيك l'appareil اللي درناها. وفرغيها voilà، فرغيها فوق هذيك le gâteau اللي رحيناه بالزبده، فرغيها وقعدي تولي هايلة كيما راكي تشوفي. شو هذه تيراميسو forme de cheesecake يجي بنين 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 بنين، صدقوني المبتدئات تقدر ديرو. وحركيه كيما هكذا كيما راكي تشوفي، حطيه في طبسي كبير ولا سنيوه كبيرة ولا حركي كيما راكي هكا كيما راكي تشوفي، سهل التحضير. بعدها حطيها في congélateur. بعد ما تبرد زيدي خدم شوكولا ب la crème liquide ولا شوكولا، ذوبيها bain-marie وفرغيها وهكذا وسويها، سوي لها هكا وجهها. انا درت الشوكولا، انا صنعتها، بصح تقدري ديريها ب crème liquide ولا انا درتها بمقدار بزاف اقتصادي كيما راكي تشوفي. قعدي خدمي فيها ودرت لها chocolat râpé وزينتها كيما راكي تشوفيها، جات تهبل بنينه بزاف. جربيها، c'est un bon tiramisu en cheesecake.